السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم يا شباب؟ ان شاء الله كلكم بخير. رجعنا لكم فيديو جديد بلعبة Clash of Clans، وهالمرة يا شباب حلقة مختلفة عن السلاسل يعني السابقة ب Clash of Clans. القرية متروكة طبعا هاي، وبيها خلينا نحكي لكم عن قصة هاي القرية. طبعا هاي متروكة القرية، بيها والله كم شجرة كريسمس مال السنة السابقة، ما بيها، فيها صندوق جواهر واحد، شيء اكيد يعني واحد، لان مو مهكرة يعني تطلع بيها شيء واحد. ثاني شيء اليوم جايب لكم هكر، او مو هكر، ثغرة بالصندوق الجواهر. بس خلينا ترى على العسل عندي 4، وهنا عندي 3 من اشجار الكريسماس، ما عجب طبعا عندي 3، طبعا ما شايل اي وحدة. فنبدي بالثغرة يا شباب. قبل كل شيء اذا ما حط like لا تنسى تحط like، يعني ما يطول منك حتى ثاني واحدة، اضغط like وكمل ويانا الفيديو. اذا ما مشترك اشترك بالقناة وفعل الجرس حتى توصل لك كل اشعارات الفيديوهات القادمة اللي انزلها وتتابعها، وان شاء الله تعجبكم كل الفيديوهات. واذا يلا كافي شنو شلبت ولا. طبعا يا شباب اليوم نعلمكم ثغرة صندوق الجواهر. طبعا الثغرة مو دائما تضبط، يعني حسب انت، يعني اذا انت تضبط الوقت وياها راح تضبط عندك ثغرة، وراح يطلع لك كل يومين او 3 ايام راح يطلع لك صندوق جواهر. مثل ما تشوفون، الجواهر اللي عندي بهاي القرية، قرية متروكة، لكن يعني كل ما اسوي بهاي الثغرة، يعني راح تطفح جواهر وراح تسرع المخازن، عفوا مو المخازن، المناجم، او يعني مثلا تنزل او تحدث اي شيء بالجواهر. فيا شباب خلينا بهذا الفيديو نعلمكم شلون الثغرة. اول ما يطلع صندوق الجواهر، اول ما يطلع لك شو تسوي؟ تنتظر 11 ساعة يلا تشيله، تنتظر 11 ساعة يلا تشيله. بعد ما تشيله يا شباب لازم حافظ حسابك والايميل، لازم حافظ حسابك والايميل. اذا راح انقلتكم انا ما مسؤول عن هاي السالفة. حافظ حسابك بعد يعني يطلع لك مثلا تحسب 12 ساعة او 11 ساعة وتشيله. بعد ما تشيله تطلع من اللعبة وتروح تمسح البيانات او تحذف اللعبة، بس تكون حافظ الحساب والايميل. بعد ما ترجع تحميل اللعبة، او انطيكم فد اذا حسابكم مو امريكي او تحذفونها وما تعرفون ترجعونها، مثلا تجيب نقال اخوك او يعني جهاز، اي جهاز عندكم بالبيت، ترسل له اللعبة، هالنوبة تمسحها وترجع ترسلها لك مرة ثانية. ما تفتح اللعبة الا بعد يوم، يعني مثلا اليوم شلته انه تترك اللعبة يعني فترة تقريبا هم 11 ساعة، بعدين ترجع لها ورا يومين راح يطلع لك صندوق ثاني، وراح تقدر يعني تطور قريتك بسرعة بدون. طبعا اتمنى عجبتكم هاي الحلقة، اللي ضبطت وياي يعني اكتب لنا اياها بالتعليقات. وقبل كل شيء ما تضبط عليه يعني ورا 3 ايام، واذا ضبطت وياكم يعني راح تقدرون تطورون قريتكم بسرعة، بدون الثغرة اللي راحت حرامات، يعني تجهز جيشك كله بجوهرة واحدة والثغرة راحت. فيعني هاي ثغرة يجوز تفيدكم، اقل شيء تسرع بيها المناجم يعني. او هنا مثل ما تشوفون اليوم راح يبدي مع ال golem، يعني تقدرون تنزلون golem، وتطيحون يعني خصومكم، بس ما تنزلون كله golem، لا يعني استراتيجيات وياها فد ساحر او شيء. اللي تسأل يعني شلون ننزل ساحر ثلجي، هاي عايفه، وما صار فظهر عندي. خلينا هنا يا شباب، لا تنسون تحطون like وتشاركون بالقناة، وبس. كان معكم حسن من قناة الأخوين.